كلاب شرسة كانت تسد طريق الهرب الوحيدة. لم يكن أحد يجرؤ على القفز في الماء. عواصف قوية وروايات مخيفة حول أسماك القرش وتنين البحر الضخم كانت تقضي على فكرة الهروب. وبحر تسمانيا حول المخاوف إلى حقيقة، لأنه موجود فعلا. إنه تنين البحر. إن الشبه الكثير بالتنين الأسطوري الصيني يخدعنا. إن الزعانف الخلفية تبدو شبيهة بأجنحة صغيرة. بالإجمال فهي ليست مخيفة كتلك الواردة في الأساطير، بل أنيقة وجميلة. وبخلاف الصورة التي أعطيت له، فإن هذا الحيوان لا يعد كونه سمكة، وهو متواجد في مياه جنوب أستراليا فقط. إن تنين البحر هو من أقرباء حصان البحر الصغير وإبرة البحر. إن خطمه الرقيق والطويل يدل على ذلك بوضوح. بالمقارنة مع حصان البحر، يعتبر تنين البحر حيوانا ضخما، يمكن أن يبلغ طوله نصف متر. يبدو وكأنه من كوكب آخر أو خارجا من إحدى الصور.